ازيكم عاملين ايه؟ وحشني جدا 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 من اخر مرة. طبعا بقالي فترة كبيرة ما صورتش معاكم. بس ان شاء الله هنزل لكم فيديوهات حلوة قوي. النهاردة عملت لكم الايس كريم، عملته لكم بطريقة مختلفة عن اللي كنت عاملاه قبل كده. لو اول مرة بتشوفيني، انا اسمي رضوى. لو عجبك الفيديو والقناة لايك وشير بقى عشان يوصل لكل جديد. انا جبت بولة نزلت فيها كوبايتين من الحليب. طبعا لازم يكون الحليب متلج او فيه نسبة تلج كده علشان تلاقي النتيجة المطلوبة. نزلت كوبايتين، نزلت كمان عليهم كوبايتين من الكريم شانتيه. لازم معيار الكوباية اللي عايرتي بيها الحليب هي نفس الكوباية اللي هعاير بيها الكريم شانتيه. بعد كده نزلت كوباية من السكر، طبعا سكر بودر او سكر حبيبات مفيش فيها اي مشكلة. بعدين نزلت معلقتين من الحليب البودر. لازم الحليب البودر ده اساسي في الوصفة. وبعدين نزلت معلقتين من كريمة الباستري. طبعا الحليب البودر وكريمة الباستري بيدي نتيجة مطاطة للايس كريم وبيدي طعم ممتاز. هقلبهم كده قبل ما ارفعهم على العجان، وبعدين هبدأ اخدهم على العجان كده وافضل اعجنهم. هفضل اديهم كده بالعجان. بيقعدوا حوالي من 10 12 دقيقة. بنلاقي النتيجة اللي انتوا شايفينها ديت. هاخد كمية منهم واحط عليها صوصات. طبعا الصوص اللي انا استخدمته دوت صوص كراميل. احط كمية حلوة من صوص الكراميل ده، هيبقى ايس كريم بالكراميل. هيبقى طعمه بجد تحفة. في تاني صوصات برضو لو متوفر عندك. انا اللي استعملت صوص كراميل ده صوص شوكولاتة او جانيش شوكولاتة دوت نوتيلا. ممكن تستخدمي جانيش، ممكن تستخدمي صوص ممكن تستخدمي شوكولاتة خام وتسيحيها بحليب. برضو هتدي النتيجة اللي انت عايزاها. ده صوص مانجا. برضو بخلط برضو كمية بصوص المانجا. وبعدين برضو استخدمت صوص الفراولة. ممكن تستخدمي بديل الصوصات دوت جيلي. برضو هيدي طعم حلو قوي للايس كريم. ديت الشوكولاتة اللي انا جهزتها، وديت صوص شوكولاتة كده ببدأ ازين بيها على الوش الايس كريم. ودوت الايس كريم الفراولة زي ما انا قلت لك ممكن تستخدمي جيلي مفيش فيها اي مشكلة. ودوت المانجا. ودوت شكلهم النهائي ليهم الكراميل الشوكولاتة المانجا والفراولة. قد ايه بجد كان طعمهم تحفة جدا جدا جدا. جربوا الوصفة دي يا جماعة وهتعجبكم بجد خطيرة. عايزة اقول لكم قد ايه كان مطاط بقى وطعمه بجد روعة. جربوها، ولو عجبكم الفيديو بقى اشتركوا في القناة عشان يوصل لكم كل جديد انا بقدمه. ودولت الشكل النهائي ليهم. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.